زين، شنو الرسالة اللي تريد توجهها من خلال هاي الصورة اللي مخليها؟ والله هي هذه الصورة يعني هي ما جت عن فراغ، انه بسبب وقعة انا وقعتها، فصارت انه الوقعة مالتي مثل وقعة الامام العباس عليه السلام، يعني من طاح هو هم ما عنده ايد حتى يحمي وجهه من القاع، فانا سلام الله على الامام العباس. عليه السلام. فاجت ببالي هاي الصورة، وصار لي تقريبا هذه السنة الخامسة امشي بيها. مهدي الله العالمي يوفقك. حبيبي، وانت بطريق ابا عبد الله، شنو اكثر شيء تعاني منه يعني بهذا الظرف اللي انت به؟ والله الفضل لله، يعني الحمد لله والشكر، ماكو شيء يعني نعاني من عنده، بس يعني شوية الجهال يعني يهوسون ويمشون ورانا، فهذا اكثر شيء مأذينا صراحة. يعني قصدك انت عندك شعبية وجمهور بحيث الناس متشلبه فيه قصدك؟ اي والله شوية، يعني هاي هم نعمه فضيلة الحمد لله والشكر، بس يعني حسب الاوقات يعني تصير مرات يعني هوسه وناس تعرف خدام وعوائل تجي، فلذلك يعني هواي يعني احنا نزاحم الناس بهذا الشيء.